تكونوا بخير وعلى خير. المهم خليتكم مع الملخص ديال بركان. ما شاء الله، بركان قدر يجيب التأهل من مصر، تعادل 2-2 وهنا غلب 1-0 كما شفتوا في الملخص. واخا بلا جمهور، صراحة الماتش بلا جمهور ناقص بزاف بزاف بزاف. تيبقى الجمهور المغربي جمهور كبير، جمهور واعر، احسن جمهور في افريقيا، ويقدر يكون احسن من احسن الجماهير في العالم. ولكن للاسف للاسف هذا المرض، الله يحفظنا ويحفظكم، هذا المرض الفتاك اللي ضيع النشوة ديال الكره. الحمد لله والشكر لله. المهم الاهم هو حسنيه اكادير تاهلت، واخا كانت هي déjà مأهله حيت غلبت ب5-0 لهيه وزاد 2-0. مبروك الحسنيه ومبروك لي بركان، وكيف ما قلنا البارح مبروك للرجاء البيضاوي والوداد البيضاوي. ونقول نحن الفرق المغربيه، نقول لافريقيا، افريقيا تحت السيطره. ما شاء الله، ما شاء الله على الفرق ديالنا، فرحتنا الفرق المغربية كاملة في نصف النهائيه. وهذا يدل على يعني كيدل على بان البطولة المغربية بطوله قوية جدا جدا جدا، وفيها فرق قوية اللي كتقدر تجيري الفرق الافريقية وتقدر تاهل من قلب افريقيا كيف ما عملت الرجاء والوداد. الحمد لله والشكر لله. فرحتونا يا الرجاء، فرحتونا يا الوداد، فرحتونا يا الحسنيه، وفرحتونا يا بركان. نتمنى ان شاء الله في المباريات الماجيه يكون تحيد هاد كورونا وشوفوا الجمهور. صراحة جاتني المباراة ديال بركان بحال لاعبين في قطر، بحال داك ال style ديال قطر، ما كاينش الجمهور، نفس ال style. سبحان الله، ما كاينش الحلاوة ديال كره القدم بدون جمهور. الجمهور هو اللي تيأثث الملاعب وتيزين الملاعب. فان شاء الله ان شاء الله نتمناو في المقابلات ديال النصف النهائي تكون داز هذا الشيء. وان شاء الله الله يحفظنا ويحفظ جميع المسلمين ويحفظ جميع الامة البشريه، البشر كيف ما كانوا، الله يحفظهم من هاد الامراض هادو. وان شاء الله يا ربي يلقاو الدواء، والله يحفظنا ويحفظ اي واحد شاف الفيديو، يبعد عليكم الامراض. وان شاء الله مبروك مبروك للفرق المغربيه. ولا خوتي، الا كنتو كتفرجوا فيا اول مرة ما تنساوش ديروا لنا like للفيديو عافاكم، ولا كنتو اول مرة كتشاهدوني فاشتركوا في القناة وفعلوا الجرس. ومرحبا بكم خوتي خواتاتي، ونقول لكم تهلاو ليا في راسكم، نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.